السلام عليكم. حسب ما انتشر الفيديو على طريقة التواصل الاجتماعي، كان الباب طبعا مفتوحة وبعدين انقفلت الباب. فاني راح اثبت لكم اليوم، اتحدى الوطن العربي وجميع دفان بالوطن العربي، اذا طلع هذا القبر مدفون به شخص او محفور هذا القبر، شنو اللي يصير عليه انا حاضر به. بس هذا لا محفور، وحسب ما اني كان عملي هذا حسب معرفتي سابقا، واتحدى جميع دفان بالوطن العربي اذا طلع هذا القبر محفور ومدفون به شخص انا خسران. هذا وينه؟ صور لهم. هذا اذا طلع القبر مدفون به شخص اني خسار. اتحدى جميع دفان بالوطن العربي حسب ما كان عملي ومعرفتي سابقا. هذا والفيديو اللي انتشر على التواصل الاجتماعي وكانت الباب مفتوحة، بس اني حسب مهنتي سابقا اعرف، ولو تحطون صبات هم راح اعرف، مو قفالة. هذا 1 2 3 وهذا.